أنا عارفة إن ومفيش كلام هيتقال ممكن يخليك تغير اللي جواك بعد اللي شفته وسمعته. عشان كده أنا مش جاي أطلب منك إن إحنا نرجع، أنا جاي أطلب منك إنك تسامحني. عشان عارفة إنك بجد ما تستاهلش اللي أنا عملته فيك. المفروض دلوقتي بقى أقول لك إني مسامحك، إني هنسى اللي عملتيه وربنا يوفقك في حياتك اللي جاية. ها؟ لأ، مش مسامح، ولا عمري هنسى اللي عملتيه. كرهتيني في الدنيا كلها، كرهتيني في شغلي، كرهتيني في الناس، خليتيني مش قادر ابص في عين حد، مش قادر امشي في الشارع، مع اني مش انا اللي غلطت، بس هي طول عمرها كده. الراجل بيحاسب على غلطة مراته حتى لو طلقها. تعرف انت عملت فيا ايه؟ خلصتي عليها. معاك حق، أنا غلطان، بس أنا فعلا لحد دلوقتي مش عارفة أنا عملت كده إزاي وليه أنا بحب. صدقني يا أدم أنا ما حبيتش ولا أحب حد غيرك. أنا شفت الحب ده، شفته في الفيديوهات والصور والرسائل اللي كانت بينك وبين ميزو. مش بتدلعيته ليلو ميزو برضو؟ ولا انا سمعت غلط؟ لو هتكوني فاكره ان دموعك والكرسي اللي انت قاعده عليه ده هيخلوك تصعبي عليا، انت ما حسبتيهاش صح يا منار. اللي قدامك ده واحد تاني غير اللي كنت تعرفيه، ولو عليا اقتلك دلوقتي واللي يحصل يحصل.